السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه اكسرسايز ويد حسناء. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم باذن الله غادي نديروا لا سيري ديال الدرس الثالث في الكيمياء، رياكسيون سيفيكسيون دون لي دو سونس. اذا غادي نديروا اول اكزرسيس في هاد لا سيري هادي، وان شاء الله لي فيديوهات الجايين غادي نكملوا فيهم ما تبقى منها. قبل بغيت غير نذكركم بالانستغرام ديالي اللي غادي تلقاو الرابط ديالو تحت في صندوق الوصف. اللي بغى يتواصل معايا، اللي محتاج شي مساعده ولا عنده شي سؤال شي تساؤل، مرحبا به في الانستغرام. بالاضافه الى انني كنحط فيه مجموعه من التمارين والحلول ديالهم في مجموعه من المواد بالنسبه الاولى بكالوريا وبالنسبه ايضا للثانيه بكالوريا. نتمنى يفيدكم وان شاء الله غادي ينفعكم بزاف بزاف بزاف. حاولوا ان دوك التمارين تخدموهم ومنها كتشوفوا طرق جداد الحل ديال التمرين. Alors l'exercice الاول تيقول لينا pour préparer une solution d'acide propanoïque de volume V égale à 400 ml, on fait dissoudre une masse M égale à 1,48 g d'acide propanoïque. هذه هي la formule chimique ديالو. Dans l'eau distillée, puis on émerge l'électrode de pH mètre dans ces solutions et on trouve que pH égale à 3,09. ثم عطينا لا ماس مولير ديال هاد لاسيد بروبينويك اللي هي 74 غرام بار مول. الوغ السؤال الاول تيقول لنا écrire l'équation bilan de la réaction، بمعنى غادي نحددوا لي رياكتيف ولي برودوي. نقدروا نحددوهم غير من هذا الشيء هذا اللي عاطينا. فهما كيقول لنا اون بريباري اون سوليسيون داسيد بروبانويك، بمعنى هاد لاسيد بروبانويك غادي يكون لينا من لي برودوي. داكور، اذا باش نحصلوا عليه قال لك اون في ديسودر اون ماس ديال لاسيد بروبانويك C2H5COOH دون لو ديستيلي. ها اذا دابا عندي هنا واحد الرياكسيون ما بين لاسيد بروبينويك وما بين لو ديستيلي. هاني حددت لي رياكتيف ومن بعد غادي نشوف لي برودوي. الوغ كاين اللي موالف بالتمارين غادي يجيني شنو غادي يحط الرياكسيون. الا كنتي ما متاكدش ما هذا بدا بلي دومي ايكواسيون من الاولين عاد الرياكسيون. حنا دابا غادي نبداو بلي دومي ايكواسيون من الاولين، من بعد راه غادي نجيو نيشان ونبقاو نحطوا لا رياكسيون. الوغ لي دومي ايكواسيون باش كنبداو بلي رياكتيف. عندنا لاسيد بروبينويك اللي هو C2H5COOH، هذه لا فورمول شيميك ديالو. بما انه اسيد فراه غادي يفقد لينا واحد البروتون، غادي يولي لينا على شكل C2H5COO. ملي كنقول غادي يفقد بروتون بمعنى غادي يفقد لينا H+، واحد H منه غادي يطير. شوف ماشي تجي لهاد الاش، كتشوف واحد اش هنا كاينه في الجنب، كاين اللي كيجي وكيحيد من هنا غادي يخليها مثلا هي C2H4COOH. هي كاين اللي كيعتبرها صحيحه وكاين اللي كيعتبرها غلطه، ولكن نمشي للسهله. علاش غادي نبقى نعقد في الامور؟ ثم بلس الاش بلس. داكوغ، هذه خصها تكون الموا. علاش؟ لان الموا مع البلس غادي يمشيو لينا. كنشوف هذا لاسيد هذا ما عنده حتى شي شحنه. داكوغ، يعني هذا غادي تكون عنده الموا باش تمشي لينا مع البلس ديال هاد اش هادي، وفي الاخر غيعطيوني اسيد بدون شحنه. مزيان. عاوتاني لو رياكتيف الثاني هو الاش دوزو. الوغ الاش دوزو لا كان هذا قلنا هذا كيتفاعل لينا مع لاش دوزو، لاسيد بروبينويك كيتفاعل لينا مع لاش دوزو. لكن هذا اسيد فراه لاش دوزو غادي يكون باز، وبما انها باز غادي تكتسب لينا واحد البروتون باش في الاخر تعطينا H3O+. من بعد كنحط الرياكسيون ديالي، كتمشي ليا H+ هنا مع H+ هنايا. شنو غادي يبقى ليا في هاد الجهه؟ غادي تبقى ليا C2H5COOH بلس H2O. غادي ندير جوج اسهم هنايا لان باقي ما عرفتش واش الرياكسيون توتال ولا ليميتي. المهم غنحط هادو C2H5COO- بلس H3O+. ما تنساوش هذا الرموز، اكوز ليكيد اكوز. بالنسبه للسؤال الثاني تيقول لنا كالكولي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال داسيد بروبانويك. الوغ شنو غادي ندير دابا هنا باش نحسب لا كونتيتي دو ماتيير؟ كنشوف على حساب لي دوني. دابا انا عندي لا ماس وعندي لا ماس مولير، وانا عارفه واحد القاعده اللي كتقول لي بلي لا كونتيتي دو ماتيير كتساوي لي لا ماس على لا ماس مولير. الوغ دائما كنحاول نشوف لي دوني اللي عندي وكنستعملهم باش انني نلقى داكشي اللي بغاو مني هما. اذا انا عارف بلي
بما انهم قالوا لي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال غادي نرمز ليها ب ان زيرو. ان زيرو كتساوي لينا لا ماس على لا ماس مولير. داكوغ لا ماس عاطينها لينا هي 1.48 غرام، ولا ماس مولير عاطينها لينا هي 74 غرام باغ مول. هادشي اللي حسبتو غادي تلقاو هي 2 في 10 على بويسونس موان 2 مول. Alors هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال لاسيد بروبانويك. السؤال الثالث ديدوير سي لا كونسونطراسيون انيسيال داسيد بروبانويك. فاش قال لك ديدوير بمعنى انك غادي تستنتجها. دائما كما قلت لكم كنشوفوا لي دوني، بطبيعه الحال ما كنشوفوش غير لي دوني اللي عندنا في ليكزارسيس، وانما كنشوفوا حتى دوك لي دوني اللي حصلنا عليهم على الاسئله اللي خدمنا قبل. داكوغ دابا مثلا بحال السؤال الثاني انا خدمت لا كونتيتي دو ماتيير وعارفه بان كاين واحد العلاقه ما بين لا كونتيتي دو ماتيير ولا كونسونطراسيون، ان لا كونتيتي دو ماتيير كتساوي ليا سي فوا في. اذا بما ان عندي لا كونتيتي دو ماتيير نقدر نحسب سي و في هو راه ديجا عندي هو 400 مليلتر. الوغ كنجي كندير عاوتاني اون سي كو بلي ان زيرو كتساوي ليا سي فوا في، اولا راه اصلا كاينه العلاقه في الدرس في الملخص غادي تلقاو بلي سي كتساوي ان زيرو على في، يعني ديجا كاينه. المهم غير هي جات من لهنايا، هادشي امبليك بلي سي كتساوي لينا ان زيرو على في. الوغ فاش غادي ندير واحد لابليكاسيون نيميريك، سي غادي تساوي لينا ان زيرو لقيناها هي 2 فوا 10 على بويسونس موان 2، و في عاطينها لينا هي 400 مليلتر، فضروري انني خصني نحولها للتر. اذا غادي نضرب في 10 أس ناقص 3. لا حسبت غادي نلقاو 5 في 10 أس ناقص 2 مول باغ لتر. بالنسبه للسؤال الرابع تيقول لنا دغيسي لو طابلو دافونسمون سويفون. اذا غنحاولوا اننا نرسموا لو طابلو دافونسمون المعروف. الوغ طابلو دافونسمون غادي يكون على هذا الشكل. المهم طابلو دافونسمون اللي كنتو كتعرفوا من العام اللي فات واللي شفتوه في الدروس اللي قبل، كنحطوا هنا لا رياكسيون وهنا لي كونتيتي د ماتيير بالمول، هنا ليطا انيسيال اون كور فينال. هذيك ما بقيناش كنديروا اكس ماكس ولينا كنديروا الاكس فينال. ثم هنايا بما انني ان زيرو ديجا كنت رمزت بها فاش بغيت نحسب لا كونتيتي د ماتيير ديال لاسيد بروبانويك، فهي اللي درت عاوتاني في الطابلو. في ليطا اون كور كنقصوا منها اكس، ثم في ليطا فينال كنقصوا منها اكس فينال. لاج دو زو الماء دائما تيكون اون اكسي. هنايا عندي هاد لي برودوي في ليطا انيسيال 0 اكس اكس فينال، كنلاحظوا بانهم بحال متساويين. كون كان شي واحد مثلا عنده كويفيسيون هنايا كانوا غادي يكونوا مختلفين، بمعنى مثلا هذا غتكون اكس مضروبه في شي حاجه وهذا عاوتاني اكس، ولكن هنايا كنشوفوا انهم بحال نفس لا كونتيتي ا ليطا فينال ديال هاد سي 2 اش 5 0 او موان هي نفس اللي عند لاج 3 او بلس. الوغ دابا قالوا لنا trouver l'expression du taux d'avancement final taux en fonction de C et pH. داكوغ. الوغ دابا انا شنو كنعرف على طو في الدرس؟ اذا كنعرف العلاقه ديال طو اللي كنتو شفتو في الدرس هي طو كتساوي لينا الاكس فينال على الاكس ماكس. مزيان، ولكن دابا هما بغاو هاد ليكسبرسيون هادي ديال طو اون فونكسيون ديال لا كونسونطراسيون و ديال بي اش. اذا كي غندير نجبدها غنشوف واش هاد اكس فينال وهاد اكس ماكس نقدر نعطيهم واحد التعبير اخر، بمعنى نقدر انني نكتبهم على واحد الشكل اخر ممكن. الوغ نبداو مثلا بالاكس ماكس. اذا باش نبداو بالاكس ماكس غادي نقولوا اون سوبوز، نفترضوا بلي هاد on suppose que la réaction est totale, d'accord? La réaction est totale. Alors la كانت الرياكسيون توتال غنرجعوا لها طابلو دافونسمون. عندي الاش دوزو اون اكسي. الوغ هذا غادي يكون هو لو رياكتيف ليميتون، بمعنى ان زيرو موان اكس ماكس، لان دابا انا خدامه انا باغا نجبد اكس ماكس. هذا غادي يكون هو لو رياكتيف ليميتون، هذه غتساوي لنا صفر. الوغ من هنا نقدر نجبد اكس ماكس شحال كتساوي. الوغ ان زيرو موان اكس ماكس، دابا هي اللي بغيت نخدم، ما غاديش ندير اكس فينال. اكس ماكس شنو غتساوي لينا؟ صفر. مزيان، اذا اكس ماكس شنو غادي تساوي لينا؟
اكس ماكس ان غتمشي لنا الجهه الاخرى غتولي لينا كتساوي ان زيرو، بمعنى لا كونتيتي د ماتيير انيسيال. عاوتاني كنعرف بلي هاد ان زيرو نقدر نحسبها بواحد الطريقه، ان ان زيرو كتساوي لينا سي فوا في، اولا لا كتساوي لنا لا كونسونطراسيون فوا في. الوغ اذا اكس ماكس غتساوي لينا سي فوا في. ها اكس ماكس لقيتها، داكوغ. نسمي مثلا هذه واحد. دابا نمشي نشوف اكس فينال. الوغ هي الاكس فينال فين عندي هنايا كيتساوى، بمعنى نقدر ناخذ ديال لاسيد بروبانويك ولا ديال اش 3 او بلس بحال، ولكن انا عندي الغرض انني نبين البي اش، وانا ديجا شفت في الدرس واحد لا ريلاسيون ما بين لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس وما بين البي اش. اذا غنخدم بهادي. الوغ دابري لو طابلو دافونسمون انا ديجا عارفه واحد القاعده في الدرس اللي هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس كتساوي ليا لا كونتيتي دو ماتيير في ليطا ديكيليبر ولا في ليطا فينال ديال اش 3 او بلس على لو فوليوم، داكوغ. وبالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش 3 او بلس في ليطا فينال، الا رجعتوا للطابلو غادي تلقاوها هي اكس فينال، بمعنى هذه غادي تساوي لينا اكس فينال على في. فدابا انا لا بغيت اكس فينال في غتمشي للجهه الاخرى، غتولي ليا اكس فينال كتساوي لينا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس فوا الفوليوم. زيد انا باقي ما بانش ليا البي اش. الوغ انا كنعرف في واحد العلاقه في الدرس كتقول لينا بلي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس كتساوي ليا 10 على بويسونس موان بي اش. الوغ هذه نقدر نكتبها على شكل 10 اس ناقص بي اش ثم فوا في. اني لقيت عاوتاني التعبير اللي نعوض به اكس فينال. الوغ دابا من 1 و 2 نقدر نستنتج التعبير جديد ديال طو، اللي هي طو كتساوي ليا قلنا الاكس فينال على الاكس ماكس. اكس فينال نعوضها بالتعبير ديالها جديد هو اش على بويسونس موان بي اش، هو 10 على بويسونس موان بي اش فوا في، و اكس ماكس هي سي فوا في. الوغ نختزل بفي و في، ومن بعد غادي تبقى ليا طو كتساوي 10 à la puissance moins pH sur la concentration C. وهاني لقيت طو en fonction ديال C وديال pH. السؤال 16 كيقول لنا calculer la valeur de taux, la transformation était totale ou limitée. لقينا الاكسبرسيون ديال طو في السؤال الخامس، نحاولوا اننا نعوضوا باش نلقاو لا فالور ديالها، ومن بعد نجاوبوا على السؤال واش هاد الترانسفورماسيون واش توتال ولا ليميتي. الوغ هذه هي الاكسبرسيون ديال طو اللي لقيت في السؤال الخامس. بي اش عاطينها ليا في لي دوني هي والسي، الوغ ما عليا الا انني نعوض. اذا غادي تجيني هي 10 موان بي اش 3.09 على سي. لا كونسونطراسيون هي ماشي سي ما عطيناهاش لنا في المعطيات، وانما حسبناها في السؤال الثاني، هي 5 في 10 اس ناقص 2. لا حسبنا بكالكول غادي نلقاو طو كتساوي لينا 0.016 اللي كتساوي لينا تقريبا هي 16%، هي 1.6% عفوا. لا ضربتو في 100 غادي تعطيكم القيمه بالبورسونتاج. اذا كنلاحظوا ان 1.6 صغر من 100%، او لا تقدروا بلا ما تحولوا غتبان لكم غير هنا لا كانت الطو صغر من 1 فراه غادي تستنتج بلي لا رياكسيون اي ليميتي، او لا تحولها هكا والا لقيتيها صغر من 100% اذا عاوتاني غادي تقول لا رياكسيون اي ليميتي. وقتاش كتكون توتال حتى كتكون طو كتساوي لينا 1 كتساوي 100%. اذا شنو غادي تستنتج؟ دونك لا رياكسيون est limitée. وبالتالي لا رياكسيون غادي تكتب لينا على هذا الشكل C2H5COOH بلس الH2O، وغادي ندير جوج اسهم كون كانت توتال غندير غير سهم واحد C2H5COO- بلس H3O بلس. ومن بعد ما كنساش الرموز ديالي، دائما ما حاول انك ما تنساش الرموز لانهم
كيكونوا ضروريين في لا رياكسيون بيلون. اذا هنا غادي نكونوا سالينا ليكزارسيس الاول. بطبيعه الحال دائما في لاسيري كنبداو بليزيكزارسيس اللي هما ساهلين، كنحاولوا غير اننا نثبتوا المكتسبات ديالنا. ان شاء الله لي زيكزارسيس الجايين غادي يكونوا يعني مطلعين النيفو شويه، خصوصا الثالث والرابع غادي تكون داخله فيهم لا كوندكتيفيتي واللي كتحط بزاف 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 في الفروض. فغادي نقول لكم مع السلامه، تسناوني في الفيديوهات الجايه ووفقكم الله.